جاب الباك، يستاهل اخاوتي، جاب الباك على ضوء الشمعة بمعدل 17.42. مول الصالو وين راك؟ مول المليار وين راك؟ ومول مول تستاهل اخويا. نعطيك pack ونزيد لك فيه chambre à coucher، ونزيد لك فيه chambre للوالده، chambre ليك كامل. تحب تدي هذا la couleur noire، نعطيك هذا في la couleur noire. شوف ربي يبارك، نعت الولده تاعك، فرح الولده تاعك كيما فرحت ولاد بلادك وجيرانك وباباك. شوف ربي يبارك، نعطيك الصالون هذا مع ال table basse تاعو. يعني لما عجبكش هذاك نعطيك ال pack هذا، انا نعطيك ال cadeau وانت تخير، انت تخير. ارواح نعت لك ال chambre à coucher. قالوا لي باللي كنت ساكن في خيمة وشفت الفيديو تاعك، يعني الله غالب والفقر مش عيب، وهذه هي الدنيا كيما هكذا. يعني كون ما تجيش انسان صبور وانسان عندك الثقة في النفس والثقة في الله عز وجل، ما نكذبش عليك، وشخص كيما هذا كون يلقى تشجيع في البلاد، صدقوني بالله العظيم راح يولي بخير كبير على البلاد. هاوليك السرير، تخير السرير هذا.